السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم غنوجد معكم كيكه بحشوه مالحه وميني كيك بكريمه البرتقال. ندوزو المقادير وكيفيه التحضير. بالنسبه للميني كيك، المقادير ديالها كتكون 3 البيضات، كاس ديال سكر سنيده، كاس ديال عصير البرتقال، كاس ديال الزيت المائده معمرش، 2 خمارات فانيليا او قشور برتقال، قليل من الملح، معلقه ديال الزبيب، معلقه كبيره اختياريه اللي بغى يديرها مبغاش يديرها ما يديرهاش. صافي تناخذ واحد الاناء اللي غنوضعوا فيه البيض، ناخذ نطربوا البيض مع ديك قليل من الملح، نفكوا البيض مزيان شويه وعاد نضيفوا ليه سكر سنيده. صافي نبداو نخفقوا هذاك البيض مع سكر سنيده حتى يذوب السكر، نحسوا به داب، عاد نضيفوا الزيت. نضيفوا الساشي ديال الفاني حتى هي، ونضيفوا الزيت. نخلطوا هاد الزيت مزيان مع هاد العناصر حتى ما يبقاش يبان لينا فوق في الاناء، ينسجم مع البيض ومع السكر. صافي من بعد نضيفوا عصير البرتقال ونبداو نضيفوا في الدقيق. بالنسبه للدقيق عندنا 2 كيسان ديال العنبه، الكاس الثاني ما عامرش بزاف باش يجينا الكيك خفيف. نبداو نضيفوا الدقيق ونغربلوه، نضيفوا الساشيه ديال الخمارات. بالنسبه لهاد الميني كيك كيجي خفيف وفتي، ما نكثروش ليه الدقيق باش يجي فتي، وكتجي مع هذيك كريمه البرتقال. انا ما صورت لكمش كريمه البرتقال لضيق الوقت، مره اخرى ان شاء الله غنصورها لكم. تتكون من كاس ديال البرتقال، عصير البرتقال، ومعلقه ديال لاكريم باتيسيير او النشا، ومعلقه ديال السكر سنيده على حسب الذوق، اللي بغى يزيد السكر يزيدو. صافي نحركوهم مزيان في الكاسرونه ونحطوهم فوق النار. صافي تنبقاو نحركو حتى كتعقد هذيك الكريمه. تخليوهاش تعقد بزاف وانما كتكون شويه باش ملي تنحيدوها من فوق النار كتبدا هي كتعقد راسها. صافي تنبقاو نحركوها حتى تتبرد مزيان. بعد ما كيطيب الكيك علبوا هذوك الليمون، كنحيدوا منهم الكيكه وكيبقى واحد الفراغ في الكيكه كنوضعوا فيها ديك الكريمه. صافي تنقدموها، كتجي ديك الكريمه لذيذه مع هاد الميني كيك. صافي بعد ما انتهينا من هاد الخليط ديال الكيك غنبداو نصبوه في هاد الليمون اللي كنا دهناهم من قبل ورشيناهم بالدقيق. ما نعمرهمش بزاف، نخلي واحد ليسباس فين يطلع الكيك. صافي نبداو نوضعو فيهم الزبيب من الفوق. ندوزو الكيكه اللي هي مالحه، حشنا في 3 البيضات، علبه ديال الطون، مقدار ديال الزيتون مخلط ابيض واسود، اللي بغى يدير على الاسود يديرو، 100 غرام ديال الفرماج الاصفر محكوك، قليل من المعدنوس، فلفله حمراء مقطعه مكعبات صغيره، معلقه ديال الهريسه اختياريه، نص معلقه ديال البزار، ديال الملح، ديال الثومه غبره، نص كاس ديال الزيت الزيتون، ونص كاس ديال الحليب. بالنسبه للدقيق عندنا 2 كيسان، كاس ثاني ما عامرش بزاف حيت عندنا الحشوه و2 خمارات. نبداو بالبيض
نطربوه بالخلاط الكهربائي باش يطلع لنا البيض شويه مزيان. نضيفو عليه الملح، نضيفو عليه بزار وثومه بودر. نبداو نطربو هداك البيض يطلع. نضيفو الحليب، نبداو نزيدو في هاد الخضر، فرomاج، كلهم المقادير. نزيتو نقص منه حيت كان عندي واحد الكميه كثيره. صافي نخلطوها غير بالخلاط اليدوي. بعد ما تخلطوا العناصر نبداو نضيفو الدقيق، والخميرات. صافي نخلطوهم مزيان ونوضعوهم في واحد المول لا يدخل الفرن. هاد المول دهناه بالزيت ورشيناه بالدقيق. ندخل من الفرن على 160 درجه، الفرن ديال الغاز ديال الضوء عفوا. وبالنسبه للفرن ديال الغاز غنطيبوه من التحت عاد نشعلوه من الفوق يتحمر. بالنسبه للكيك يجي رائع، خصوصا الا زدتو ليه الحار. انا ضفت ليه هذيك المعلقه ديال الحار، اللي ما كيبغيش الحار ما يضيفوش. بعد ما خرجناهم انا زينتهم بهاد زيت هاد الكيكه المالحه بكاتشوب ولا صوص الجيريا، وكل واحد كيف ما بغى يزينها. والميني كيك وضعت فيهم هذيك كريمه البرتقال. بالنسبه لهاد الكيك جا رطب حتى هو، واخا فيه الخضر جا رائع بنين وزوين. بالنسبه للميني كيك حتى هما جاو فتيين ورطبين، يعني ما كنتوش فيهم دقيق باش ما يجوش قاصحين شويه وثقال. كنتمنىكم تدخلوا القناه وديروا الاشتراك يوصلكم كل جديد. الى يوم جديد، مع السلامه، في امان الله.